نقلة بيت، نقلة بيت. عندك حنين، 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 اشتياق، اطفال بعيدين، اهل بعيدين، ما اعرف. نقلة بيت، عندك نقلة بيت، لح تغير بيتك، اثاثك، كل شيء لح تغير، لح تغير حياتك 180 درجة يا قوس. برج القوس، الفرحة جاية جاية، الفرحة جاية جاية. thank you حبيبي، الفرحة جاية جاية. okay، يا اما انتو اربع اشخاص، يا اما اربع اشخاص رح يوقفوا لك، يا اما انتو اربعة بالبيت، يا اما اربع اشخاص رح يوقفوا لك وانت بنصهم ان شاء الله. عندك هالمرة ما رح تسكت، أنا أشوفك دا تضوي، دا تلمع، تعزل نفسك، تلتهي بنفسك، تلتهي بشغلك، خلص تقول بعد ما أريد. علاقتك بالشريك on off، علاقتك بالشريك يا قوس on off. أكيد مش كل المتزوجين، لا، يمكن عاطفيا ويمكن المتزوجين علاقتك ما مستقرة بالشريك. الشريك يا اما انت سويت له block يا هو سوالك block. قل لي برج القوس، يا انت سويت له block يا هو سوالك block. اكو سيوف بينك وبين الشريك، علاقة متوترة، اكو عصفورة تودي وتجيب، طرف ثالث منافق يودي كلام يجيب كلام، انتبه منه ايها القوس الجميل. برج القوس دا انثى القوس بالتحديد، دائما انت مكسورة، او صارت خطوبة وفصلت، فسخت، او تزوجتي انفصلتي، او كل ما توصل للحل بتخرب، لان اكو مين رابط قسمتك، اكو مين رابط قسمتك انثى القوس، او ابنك خطب وانفسخ لان ما يريدوا يتزوج. انثى خبيثة لا تخاف الله، تركض ورا برج القوس تريد تأذيه على رزقتك، بس جايتك رزقة كبيرة والله العظيم، جايتك رزقة يا قوس. الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله. خطوبة وارتباط لمولود برج القوس، خطوبة وارتباط لمولود برج القوس. قاعدة وحاطة ايدك، صح والله العلي العظيم البارحة سويت block إله، كفو كفو، هيك حاطة ايدك تقولين خلاص اريد اريح راسي، تعبت، كافي. مو بالله برج القوس. البعض من مواليد برج القوس يا اما عندك طفلين بعاد، يا اما رح تحبلين بتوم، يا اما انت زعلانه رح يصير صلح، بس اكو شيء عندك رصد بالبيت. اي والله هو سوالي block. ليش حبيبه؟ ليش هو سوالك block؟ لازم انت تسوي له block.